الانسان اللي تارك الصلاه بلا ما يتسنى السعاده تجيه، بلا ما يتسنى انه يفرح واحد النهار، بلا ما يتسنى الراحه النفسيه، ينسى السعاده بصفه نهائيه. شتي ولو يوصل فين ما وصل ويجمع اموال الدنيا كلها، اقسم لكم بالله عمره ما غيشوف السعاده، لانه في الارض ديال من؟ ديال الله سبحانه وتعالى. فكيفاش انت في الارض ديالو وكتعصى الامر ديالو؟ الله عز وجل اختصر الحياه في ايتين: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى، ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا. نقطه الى السطر، ما كاينش شي حاجه اخرى. فانت اذا كنتي بعيد على الله بلا ما تسنى السعاده، لانه من الفطره ديال الانسان انه يعبد الله سبحانه وتعالى، كقوله عز وجل: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. من الفطره ديال الانسان اللي تزاد هو على قبلها انه يعبد الله سبحانه وتعالى، والعباده هي الدعاء، والدعاء كاين في الصلاه. فانت اذا كنت تارك الصلاه فما تنتظرش السعاده ابدا. بسيطه.